السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا بكم. اليوم سنتحدث عما قالته رزان بشأن تقاليد الزواج في سوريا، وسنقوم بالتعليق على ما استخدمته من عبارات مختلفة. ونبدأ في الصفحة 37 وتحديدا في السطر 3، حيث تقول رزان: أنا أضع هذه النسبة بناء على خبرتي وبناء على الأشخاص الذين أعرفهم. تستخدم رزان هنا عبارة بناء على لتقول أن، أو لتعبر بعبارة أخرى، هي تقول بحسب خبرتي أو طبقا لخبرتي. فبناء على تعني نفس الشيء مثل طبقا لي أو بحسب. فيمكنك أن تقول في هذه العبارة: أنا أضع هذه النسبة طبقا لخبرتي وطبقا للأشخاص الذين أعرفهم، أو أنا أضع هذه النسبة بحسب خبرتي أو بحسب الأشخاص الذين أعرفهم. فبناء على، طبقا لي، بحسب، أي منهما بمعنى أو كل منهما يعني نفس الشيء. يمكنك أن تقول بناء على خبرتي أنا أرى أن هذا المشروع سينجح، طبقا لخبرتي أرى أن هذا المشروع سينجح، أو بحسب خبرتي أرى أن هذا المشروع سينجح. عظيم. ننتقل بعد ذلك إلى السطر 9، حيث تقول رزان: أما بالنسبة للفئة الثانية، وهي فئة الفتيات اللذين أو اللاتي نشأن في المدن، مثلا داخل دمشق أو داخل دمشق. فتقول رزان هنا اللاتي نشأن في المدن، ونشأ بمعنى تربى أو ترعرع أو قد كبر في مكان ما. فيمكنك أن تقول اللاتي نشأن في المدن، أو اللاتي كبرن في المدن، أو اللاتي تربين في المدن، أي منهما بمعنى واحد. تقول أنا نشأت بهذا البلد، أو أنا كبرت بهذا البلد، أو أنا تربيت بهذا البلد، أي منهما صحيح. ننتقل بعد ذلك إلى السطر 12، حيث تقول رزان: وهناك بعض الفتيات يفضلن أن ينهين المرحلة الدراسية الجامعية قبل أن يتزوجن. وتستخدم رزان هنا قبل، ويليها بعد ذلك المصدر المؤول بأن، وكنا قد شرحنا أن المصدر المؤول بأن هو الأن وبعده الفعل المضارع. تستخدم أن وبعد أن الفعل المضارع، فهذا ما نعرفه بالمصدر المؤول بأن، عكس المصدر الصريح وهو المصدر الصيغة المتعارفة من المصدر. وبعد قبل لا بد أن تستخدم المصدر الصريح أو المصدر المؤول. فهنا يمكنك أن تقول يفضلن أن ينهين المرحلة الدراسية الجامعية قبل الزواج أو قبل أن يتزوجن. المصدر المؤول أو المصدر الصريح كلاهما صحيح، ولكن لا بد بعد قبل أن تستخدم المصدر. وكذلك عند استخدام بعد فلا بد أن تستخدم المصدر. إن كانت الكلمة هنا بعد فلا بد من استخدام المصدر بعدها، فتكون يفضلن أن ينهين المرحلة الدراسية بعد أن يتزوجن أو بعد الزواج. فعند استخدام قبل أو بعد لا بد من استخدام المصدر بعد أي منهما. تقول مثلا: أنا سأذاكر قبل أن أنام أو قبل النوم. أنا سأسافر بعد التخرج أو بعد أن أتخرج. لا بد من استخدام المصدر. عظيم. ننتقل بعد ذلك إلى السطر 21، حيث تقول رزان: أما بالنسبة للنوع الثاني من الخطبة، فهي خطبة الغير تقليدية، وهي الآن منتشرة وتنتشر أكثر مع مرور الوقت. تستخدم رزان هنا عبارة مع مرور الوقت، وهي عبارة نستخدمها كثيرا عند الإشارة إلى مرور زمن على شيء ما. مع مرور الوقت أي مع مرور الزمن. يمكنك أن تقول مثلا: أنا سأتحسن في اللغة العربية مع مرور الوقت، أي مع مرور الزمن. اختلف الوضع الاقتصادي في البلد مع مرور الوقت. عظيم.
ننتقل بعد ذلك إلى السطر 23 حيث تقول رزان: بعد التعرف بينهم تكون الخطبة ناتجة عن علاقة حب بين الشاب والفتاة. تستخدم عبارة ناتجة عن، وهي كلمة ربط يمكنك أن تستخدمها عندما تتحدث عن السبب. فهنا يمكنك أن تقول بعد التعرف بينهم الخطبة تكون بسبب علاقة حب بين الشاب والفتاة، فيمكنك أن تستخدم ناتجة عن أو بسبب للربط بين أمر ما والسبب الذي أدى إليه. يمكنك أن تقول مثلا: التحسن في اللغة هو ناتج عن المذاكرة بجد، هو بسبب المذاكرة بجد. فيمكنك أن تستخدم ناتج عن أو ناتجة عن للإشارة إلى السبب. يمكنك أن تقول: التقدم الاقتصادي هو ناتج عن المشاريع الضخمة، أو هو بسبب المشاريع الضخمة. عظيم. ننتقل بعد ذلك إلى السطر 25 حيث تقول رزان: غالبا العلاقات المنتشرة في المجتمع السوري هي علاقات حب، تقريبا يمكن أن نقول إنها بريئة إلى حد ما. تضيف رزان هنا في نهاية الجملة عبارة إلى حد ما، وإلى حد ما هذه العبارة تستخدمها عندما تقول أن شيئا ما لا يحدث إلى التمام، أنت لست متأكد تمام التأكد، أنت لست جازما، فتستخدم عبارة إلى حد ما. يمكنك أن تقول مثلا: أنا أتفق معك إلى حد ما. فإذا اتفقت مع شخص ما إلى حد ما فهذا يعني أنك لا تتفق تمام الاتفاق، ولكن أنت تتفق فقط إلى حد ما. أنا أوافقك الرأي إلى حد ما. هنا تقول رزان: فهي بريئة إلى حد ما. عظيم. ننتقل بعد ذلك إلى السطر 28 والنقطة الأخيرة. ربما قد أشرنا من قبل إلى عبارة من وجهة نظري أو في وجهة نظري. هنا تقول رزان: فأنا أتحدث من وجهة نظر المسلمين، أي بالنسبة للمسلمين، أي في وجهة نظر المسلمين. تقول من وجهة نظر أو في وجهة نظر أو بالنسبة، أي من هذه العبارات تعني أو تعبر عن الرأي. تقول من وجهة نظري هذا الكتاب مفيد، في وجهة نظري هذا الكتاب مفيد، بالنسبة لي هذا الكتاب مفيد. فهنا رزان تقول من وجهة نظر المسلمين، أي في رأي المسلمين. وبهذا نكون قد انتهينا من التعليق عما قالته رزان. أتمنى أن تكونوا قد استفدتم من هذا الفيديو. أشكركم شكرا جزيلا، وألقاكم في فيديو آخر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.